والثناء له من قلوب العرب والسنتها. يا رهين الضماير رافقتك السلامة، مع مهب اللي يمر المطله ناحتها. اسفهلت خواطر واستهلت غمامه، لين مالت قطوف دانية بثمرتها. عد ما ذاع ذاع الغرب وناحت حمامه، من صدور الرقا ترحبها من ساعتها. مرحبا مرحبا ترحيب قدر وكرامة، يا وجه تعديها صدر منزلتها. في مقامي وانا من يحتزم في مقامه، والليالي نواصيها تسوق. تحددونا انه تعطونا، اما احنا جينا زوار واسمع، لحظة يا ابو خالد، ما عليك. احنا جينا زوار ونسلم عليك وابركنا بهم، لقينا الربع هذلاه وقابلناهم وسلمنا عليهم، ها فسلامتك من فرحتنا الجميع يا ابو متعب. يا أبو متعب. سمعت ولا لا؟ والشيء الثاني مثل ما قال ابو جميل، قال لو انه ريضين دون قصور، لحظة لحظة خلينا نعرف، لو انه ريضين ابو فيصل له موعد وانت خاضر الا فترة كذا. سمعت ولا لا؟ خل عاد هو ابو جميل وابو فيصل يتصرفون، اما انت والله ما جينا الا نسلم على خشمك وقول الحمد لله على ونقول لك السلامة. الحمد لله على السلامة. أما غيرها والله. ومسعد الخيش ومن خيشوم يقولون تفضلوا حياكم الله، واكرمونا لنا مجيهم وبزيارتهم وتكلفونا بالعشاء، وما والله انهم يعشون في الطائف ويعشون عند البل ويعشون في البر، حتى في جده يلحقونا بضيفتهم. الحمد لله على سلامتك. نحمد الله ونشكره على سلامتك يا ابو. الله يسلمك. احنا والله جينا زيارة ولا جبنا شيء. ابرك الساعة. ولكن العذر من الله في المنكت والحاضرين. وقوم الله يحييكم، تفضلوا. معازيمك على مهب اللي.